قوة هذا التجاذب بالمسافة الفاصلة بين هذه الأجسام. وقد فسر نيوتن حركة الكواكب حول الشمس اعتمادا على وجود هذا النوع من التأثيرات، بالتالي كشف سر توازنها أثناء حركتها وعدم التصادم بينها. فما هي الصيغة الرياضية لهذا القانون؟ نعتبر جسمان نقطيان، جسم A وجسم نقطي B، كتلتاهما على التوالي MA و MB، وتفصل بينهما مسافة D أي AB، أن الجسمان نقطيان. إذن يحدث حسب قانون نيوتن يحدث تجاذب بين الجسمان. قوة هذا التجاذب هي F A على B، F التي يطبقها A على B، F A على B، و F التي يطبقها B على A. تكون لهاتين القوتين نفس المميزات التالية: نفس خط التأثير، نفس خط التأثير، نفس منحيان متعاكسان، تنلاحظ أن منحى B من A نحو B، وحال قوة A تطبقها A على B من B نحو A، منحيان متعاكسان ولهما نفس الشدة، ونعبر عنها بالعلاقة التالية: F ل A على B تساوي F ل B على A تساوي ثابت التجاذب الكوني J في كتلة MA في كتلة MB على المسافة بينهما أس 2. وحدة F هي النيوتن، وحدة الكتلة هي الكيلوغرام، وحدة المسافة هي المتر. وحدة الجي في النظام العالمي للوحدات هو ثابتة تساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11 نيوتن متر مربع على الكيلوغرام مربع. هذه هي قانون الصيغة الرياضية لقانون التجاذب الكوني لنيوتن، أن الأجسام تتجاذب بفعل كتلتها، فيطبق بعضها على بعض قوى التجاذب التي قيمتها J ثابت التجاذب الكوني في MA M على D أس 2. في الحقيقة تحتل أي مادة جسم حيزا غير نقطي، بالتالي يمكن أن نتحدث عن أجسام دي غير نقطية وأجسام دي تماثل كروي. ماذا نعني بتماثل كروي؟ أي أن توزيع المادة الكتلية يكون بشكل منتظم حول مركزه. توزيع المادة الكروية يكون بشكل منتظم حول مركزه. إذن هو جسم دي تماثل كروي. عندما يكون لدينا جسمين غير نقطيين، فإن الجسم A الذي له كتلة MA يطبق قوة التجاذب الكوني على جسم B الذي له كتلة MB، وبدوره AB يطبق قوة
التجاذب على A. لكن هنا نتحدث أن المسافة بين الجسمين ليست بين سطحيهما، ولكن المسافة هي بين مركزيهما. المسافة D تكتب بين مركزيهما، يعني D تساوي دائما AB. ستكون تأثير FA على B يساوي قوة تأثير FB على A، قوة التجاذب الكوني، تساوي G ثابتة التجاذب الكوني، في MA MB على AB مربع، المسافة بين مركزيهما. ودائما نذكر بالوحدات. القوة تكون بالنيوتن، الكتلة وحدتها الكيلوغرام، المسافة وحدتها المتر، والجي ثابتة التجاذب الكوني وحدتها نيوتن متر أس 2 على كيلوغرام أس 2 على الكيلوغرام. عفوا، وحدة الجي هي النيوتن في متر أس 2 كيلوغرام أس ناقص 2. الآن سننطلق إلى تطبيق كي نفهم قوة التجاذب الكوني. تطبيق: احسب قوة التجاذب الكوني بين الشمس والأرض. إذن تمثيل الشمس هذه الأرض، كتلة الأرض معطيات 5.95 10 أس 24 كيلوغرام، وكتلة الشمس 1.99 10 أس 30 كيلوغرام. المسافة بين مركزي الأرض والشمس دي 1.15 أس 8 كيلو متر. إذن المطلوب هي قوة التجاذب الكوني التي بين الشمس والأرض، أي أن هناك قوة تطبقها الشمس على الأرض نسميها F de S تبقى S soleil sur la terre F، وبدورها الأرض تطبق بنفس الشدة قوة F ديال T على S. شدة لهما نفس الشدة، ونعبر عن هذه الشدة بالعلاقة التالية: F de S على T تساوي F de T على S تساوي ثابتة التجاذب الكوني في كتلة الأرض في كتلة الشمس على المسافة بينهما دي أس 2. تطبيق عددي: جي 6.67 10 أس ناقص 11 في M بالكيلوغرام 5.95 في 1.99 10 أس 24 زائد 30 على 1.5 في 10 أس 8 في 10 أس 3 التحويل إلى المتر، لأننا نريد الوحدة بالمتر. هذه وحدة بالكيلومتر، كيلومتر إلى المتر نضرب في 10 أس 3. الآن نمر إلى أي F de T على S تساوي F de S على T تساوي 6.67 في 5.95
في 1.99 على المسافة 1.5 في 10 أس 8 زائد 3 11 الكل أس 2 في 10 أس ناقص 11 زائد 24 زائد 30 أي 6.67 في 5.95 في 1.99 على 1.5 أس 2 10 أس ناقص 11 زائد 24 زائد 30 وهنا 11 أس 2 هي 22 تنتقل الأعلى تصبح ناقص 22. نقوم بحساب هذا الجداء بواسطة محسبة. إذن لدينا 6.67 مضروب في 1.99 كتلة الشمس في كتلة الأرض 1.95 تساوي تقسيم 1.5 أس 2 تساوي. إذن حصلنا على عدد 35.1 35.1 35.1. هذا الجداء يساوي 35 في 10 أس ناقص 11 ناقص 22 هي ناقص 33 زائد 30 هي زائد 3 وواحد وأربعة ناقص 3 و24 هي ناقص 21. نكتب كتابة علمية أي الفاصلة إلى رقم واحد تصبح 3.51. إذن قمنا بتصغير العدد سنضيف 1 هي 10 أس 22 نيوتن. إذن القوة التي تطبقها قوة تجاذب الكون بين الأرض والشمس هي 3.51 في 10 أس 22 نيوتن. الآن ننتقل إلى تطبيق آخر. لدينا مركبة A فوق الأرض على ارتفاع 229 كيلومتر من سطح الأرض، كتلتها 1000 كيلومتر. لدينا أرض شعاعه ثابت نعتبره ثابت 6371 كيلومتر، وكتلة الأرض 5.85 أس 24 كيلو غرام. إذن السؤال: أعطي التعبير الحرفي لقوة التجاذب الكوني المطبقة من طرف الأرض على المركبة ثم احسبها. إذن التعبير الحرفي الذي تطبقه الأرض على الكتلة المركبة، تطبق قوة في الأسفل F dt على A، وبدورها أن يطبق قوة التجاذب على الأرض. إذن F شدة هذه القوة التي تطبقها الأرض على هذه المركبة هي حسب قانون نيوتن ثابتة G في كتلة المركبة كتلة الأرض على المسافة بين المركبة والأرض. إذن المسافة تكون من O حتى A.
يعني المسافة OA. OA أس 2. مسافة OA أس 2 مركز الأرض حتى المركبة التي نعتبره نقطي. أي شيء في MA، M الأرض على OA تعني R، المسافة R زائد H، هي R شعاع الأرض زائد ارتفاع المركبة عن سطح الأرض H أس 2. نقوم بالتطبيق الحرفي. أعيد القوة التي تطبقها الأرض على المركبة ثابتة G في كتلة المركبة في كتلة الأرض على شعاع الأرض زائد ارتفاع المركبة عن سطح الأرض. تطبيق عددي G 6.67 في 10 أس ناقص 11. كتلة المركبة 1000 كيلوغرام في كتلة الأرض ثابتة هي 5.95 10 أس 24 كيلوغرام على R شعاع الأرض 6371 زائد 229 ارتفاع المركبة عن سطح الأرض. بما أنه بهذا الطول بالكيلومتر يجب تحويله إلى المتر، إذا نضرب الكل في 10 أس 3 ثم نرفع الكل إلى أس 2. إذا كتابة سأقوم بتبسيط، يعني ضرب 6.67 في 5.95 في 10 أس ناقص 11 زائد 10 ألف هي 10 أس 3 زائد 3 زائد 24 على 6371 زائد 229 زائد 71 مئة 300 دي 6600 الكل أس 2 و 10 أس 3 الكل أس 2. إذا يمكن نكتب 6.67 في 5.95 على 6600 أس 2 في 10 أس ناقص 11 زائد 3 زائد 24 ناقص 6. نظن ناقص 6 تنبيها 10 3 في 2 هي 6. 11 10 أس 11 10 أس 24 10 أس 3. إذن نقوم بحساب بسيط. 6.67 في 5.67 في 5.95 تساوي تقسيم 6600 أس 2. إذن النتيجة 9.1 في 10 أس 2 4 6 7 10 أس ناقص 7. إذن 9.11 2 4 6 7 10 أس ناقص 7.
النتيجة هي 9 تساوي 9.11 في 10 أس ناقص 7 ناقص 11 زائد 3 زائد 24 ناقص 6، أي 9.11 ناقص 7 ناقص 11 ناقص 18 ناقص 6 ناقص 24 زائد 24 بقى 10 أس 3، أي 9110 نيوتن. إذن شدة التجاذب بين هذه المركبة والأرض هي 9110. الآن ننتقل إلى آخر فقرة في هذا الدرس، وهي وزن الجسم. في السنة الماضية تعرفنا فيها على أن قوة وزن الجسم هي القوة المقرونة بتأثير الأرض على جسم ما، ومتجهة مجاله تكتب B تساوي M في G. قوة متجهة مجال الثقالة، متجهة مجال الثقالة. هذه القوة لها مميزات. نقطة التأثير هي نقطة G، مركز ثقل الجسم، مركز ثقل الجسم. وخط التأثير الخط الشاقولي المار من مركز ثقل الجسم G. المنحى دائم نحو الأرض. الشدة P تساوي الكتلة في شدة الثقالة G، وهذه الشدة لها علاقة بالأرض. بإهمال دوران الأرض حول نفسها يمكن اعتبار أن شدة وزن الجسم تساوي قوة التجاذب الكوني، أي P تساوي F. ولدينا P هي M في G، و F P لا تطبقها الأرض على جسم A MA، و F التجاذب الكوني بين الأرض وجسم كتلته MA هي G MA M ديال الأرض على هذا الجسم يوجد على ارتفاع ما R زائد R على الأرض زائد T أس 2. أي إذن F تساوي P، أو P تساوي F. P هي M في G، F G MA في G، G MA M كتلة الأرض على شعاع الأرض زائد ارتفاع عن سطح الأرض أس 2. نقوم ببعض الاختزالات، نختزل MA فتصبح لدينا، نلاحظ أن الجي هذه جي فهي ثابتة، كتلة الأرض ثابتة أيضا، شعاع الأرض ثابت أيضا. إذن H متغيرة، إذن G لها علاقة ب H، يمكن تسمية جي H. إذن GH تساوي
جي في ام ار على ار زائد اش المتغير أس 2. إذن جاذبية الأرض على أي ارتفاع لها علاقة بالتجاذب الكوني جي في كتلة الأرض على شعاع الأرض زائد اش. هذا على أي ارتفاع اش. عند سطح الأرض تكون اش تساوي صفر. بالتالي العلاقة جي اش قلنا هي جي في كتلة الأرض على ار زائد اش أس 2 بتعويض اش بصفر تصبح جي ديال اش تساوي صفر هي جي في ام الأرض على ار أس 2. تطبيق عددي جي صفر ثابتة التجاذب الأرضي 6.67 10 أس ناقص 11. كتلة الأرض 5.95 10 أس 24 على شعاع الأرض 6071 كيلومتر، أي في 10 أس 3 الكل أس 2. نقوم بحساب هذه جي صفر أي تجاذب شدة الثقل عند سطح الأرض 6.67 في 5.97 تساوي تقسيم 6000 شعاع الأرض و371 أس 2. نلاحظ أن الخارج هو 9.81 في 10 أس 2 4 6 7 في 10 أس ناقص 7. إذن أنتقل 9 تساوي 9.81 في 10 أس ناقص 7 في 10 أس ناقص 11 زائد 24 ناقص 6. إذن ناقص 11 ناقص 6 يناقص 17 ناقص 17 زائد 24 هي زائد 7 ناقص 7 هي صفر. إذن تساوي 9.81 نيوتن على الكيلوغرام. يشير إلى أن بعد حساب شعاع أس 2 إذن 5.95 مضروبة في 5.95 تقسيم 6371 أس 2 يبقى لدينا 10 أس 11 10 أس 24 3 في 2 هي 10 أس ناقص 6 وناقص 7 الخارج. إذن عطينا 9.81 هي ثابتة الجاذبية الأرض على الجاذبية على الأرض. بأخذ لدينا علاقتان مهمتان جي اش تساوي جي في ام الأرض على
ار زائد اش الكل أس 2. والجي صفر على سطح الأرض هي جي ام تي على ار أس 2. إذن جي اش على جي صفر هي جي ام تي على ار زائد اش الكل أس 2 على جي ام تي على ار أس 2. نقوم بعض الاختزالات. جي ام الأرض ام أرض ستصبح العلاقة 1 على ار زائد اش الكل أس 2 على 1 على ار أس 2. هي 1 على ار زائد اش الكل أس 2 في مقلوب ار أس 2 على 1 ستصبح ار على ار زائد اش الكل أس 2. أي أن جي اش هي جي صفر في دي جي اش على جي صفر بضرب جي صفر هنا جي صفر في ار على ار زائد اش الكل أس 2. هذه العلاقة المهمة التي تربط بين جي على أي ارتفاع مع جي صفر على سطح الأرض. الآن سنقوم بتطبيق أخير. تطبيق كتلة قمر اصطناعي هو 800 كيلوغرام. أحسب وزنه على سطح الأرض ثم أحسب وزنه عندما يكون على ارتفاع 300 كيلومتر من سطح الأرض. أولا وزنه على سطح الأرض. إذن بما أن نبحث عن وزنه على سطح الأرض نستعمل بي صفر ام كتلته في جاذبية على سطح الأرض هي جي زيرو. ام 800 كيلو جرام في الجاذبية على سطح الأرض جي زيرو هي 9.81 نيوتن على الكيلوغرام. أي 800 في 9.81 ستكون النتيجة 7840 كيلوغرام. الآن نبحث عن وزنه لكن عندما يكون على ارتفاع اش. إذن هذه الحالة بي نبحث عن بي اش. إذن ثانيا ستكون هي ام في جي اش. لدينا الكتلة نعرفها لكن جي اش يجب حساب جي اش. ماذا تساوي جي اش؟ ام جي اش علاقتها الأخيرة هي جي صفر في ار على ار زائد اش الكل أس 2. ام في جي صفر هي بي صفر هي ار على ار زائد اش الكل أس 2. تطبيق عددي بي عند ارتفاع اش هو بي صفر. بي صفر هي 7840 نيوتن في ار شعاع الأرض دائما لا يتغير هو 6371 على 6371 زائد اش كنا على ارتفاع 300 كيلومتر الكل أس 2. بعد حساب هذا العدد نجد النتيجة هي 7150 نيوتن. هنا لم نقل بالتحويل إلى المتر لأن هناك اختزال بين الكيلومتر وكيلومتر فتبقى النتيجة بالنيوتن. إذن تنلاحظوا النتيجة منطقية بي اش 7150 بينما بي صفر على
سطح الأرض وجدناه 7840 نيوتن. إذا كل ما ابتعدنا عن سطح الأرض كل ما قلت جاذبية الأرض. والسلام عليكم ورحمة الله.